قلي قلي الغراب حتى تكره الطعام، وجمر البنزين هاجك تبقى ديما مشرفة. الغبو تاج الملاحة فيا حيني غير بالسلام، وترعي سيرة الكرام لا خير في من جفا حبيب ومعدية من المولفة. الغبو تاج الملاحة فيا حيني غير بالسلام، وترعي سيرة الكرام لا خير في من جفا حبيب بعدية من المولفة. ألا تهدر يا خويا حسن. نعم. منيتي نغمة قرب صدني بالمقلة. يا عبد الحق. واش يا سامر؟ نعم. نعم. ورانا هنا سيسر. ورانا هنا خويا. وين رانا؟ راك لاري مرمول. لاري مرمول. عند من راني؟ عند مصطفى. وظالمني من أحب بالجفاء من مبين، وظالمني بالجفاء من مبين. في فؤادي قد تحكم يا أخي الهوى، واصطفاري قد تصدم وهواني في النوى. سيسر رانا هنا في لوتيلي هذا، الله يبارك خو. نعم اخو. عزيز انت اللي ديسينيت هادشي كاع خو، الله يبارك. ونحسبك الصون برك نقصلو شويه برك parce que جيت لهنا القصبه. والله السلام عليكم جماعتنا، راني ندور هنا خويا حسيسن، راني داير فيديو خويا حسيسن هكذايا. ايه حسيسن ما راك هنا، راك عند artiste هنا. وين؟ عدم الخويا العزيز، راك عند خويا مصطفى. مصطفى هو. نعم. احكي لنا عليه شويه حسيسن. مصطفى المدعوميش. احكي لي عليه شويه اخو. ايه c'est un artiste. الريشه في اليد، ماشي الريشه اللي تضرب سنيتها. الله الله نشوف. والشيخ اللي راهو يشيخ او يشيخ بسنيتها عبد الحق بوروبه. وسمير راهو هنا قدامك. الله يبارك خو. او الحيك ولا جار. نعم. اوه واحد les tableaux خو. الله يبارك ما شاء الله. ايه يا سميرة. les tableaux كاع هو اللي رسمهم. نعم. الله يبارك يا الله يبارك فيك يا حسيسن. هذا ما حبيتش توريهولي، ما فهمت؟ ماشي ما حبيتش نوريهولي. مازال ما لحقناش. احكي لي ليه انا لحقنا. راك لحقنا عند مصطفى ميش. احكي لي. ومصطفى ميش عنده الريشه. وعنده حياه المعيشه، يشوف القصبه ويشوف l'antiquité. ايوا استغل تعرف واش كاين. مصطفى الله يبارك. الله يبارك فيك. وشوف الحايك المرمى والعجار، تعرف دويره وتعرف الدار. والله غير راهو معلق. سيسن هادي نبعتوها دوك خويا العزيز. ايه وعدي. هادي تروح لمتنا ولا ما تروحش؟ تروح باذن الله. استغل وطار عبد الحق بابا خويا. شكون هو يخدم هذا حسيسن؟ عبد الحق بوروبه. مدبر تباع. الله الله. تباع. نعم. الله الله. حسيسن هادي ريحه. خويا مصطفى العزيز الغالي. او نولوا لمصطفى. انا داير فيديو خويا العزيز. داير. انا داير فيديو. معليش مصطفى، بصح نولي نقعدوا نقصروا. ها بصح كي نولي نشوف في يدك الريشه. ان شاء الله. بصح يا حسيسن. جري جري. نعم، اذا انت كان فارس تجيب العود ديالك. يا حسيسن استنى دقيقة يا اخو، دقيقة يا حسيسن. وعطينا كلمة لخونا مصطفى وراه معاك. واش راح نقول لك الخوف؟ احكي لي احكي لي. الله يعطيك الخير. هيا بالطربوش. حسيسن. نعم. رانا في l'atelier تاع خونا الله يبارك عليه. الله يبارك فيك. خويا راني نشوف les cadres. حسيسن راني نشوف les cadres الله يبارك. يا ودي تستغل عندك واش تستغل. إيه استنى خلينا نقعدوا. خلاص انا وريت les tableaux، عطيني شوية برك باش نعاود نجو ونديروا معاه قصره شابه. Bien sûr خويا مصطفى، راك تعرف تاع الريشه وتاع المعيشة، حياة الدنيا كي يستغل الحاجة بعينيه يعطيها شوية les couleurs ويعرف المضرب ويعرف المعيشة تاع القصبة وعارف الحياة كل حاجة. خويا حسن، ومن الاحسن خليه هو يتكلم. نعم، خاطر الشيو هذا يعرف له مليح. Voilà شيخ، اعطي له كلمة. شيخ مصطفى كلمة لمتنا خويا العزيز. مرحبا بكم عند ميس. الله يسلمك خويا مصطفى العزيز. ان شاء الله كما يقولوا ناس بكري، اللي يحب العكري ينوض بكري. هاي الهضرة شابه. نعم، حبيت تجي تشوف وتكري عندنا يا نوريو لك على البكري. نوض الصباح بكري ونروح نقصروا مع مصطفى كي يكون في وقته، يعني قاعد ومقعد. ان شاء الله هكذا خويا مصطفى. نعم والله ان شاء الله نجو وتشوف les tableaux اللي يخدمهم وتشوف الحالة وتشوف الحوال وتشوف الحايك المرمى والعجار وتشوف الراجل كيفاش معنقر او جاب لي شاشيه اسطنبول وانا الله اعلم. الله الله. حسيسن هذه راح لمتنا، واش نقولوا لهم الناس؟ نقول لهم يا لمتنا شوفوا عندكم واش تشوفوا، مازال الايام وفي القصبة عندكم واش تلموا. كاين الناس راهي مخبيه كيما هذا بزاف بزاف، الناس راهي مخبيه، ماشي ما حبيناش نوريو. الوقت اللي ما حبش يورينا راهو يخبي فينا. الوقت مشى تاسير جات واحد اخو. نعم اخويا سمير، ومعك خويا سمير بوروبه ثاني. الله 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 عليك خويا سمير. عبد الحق. الله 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 الله. نعم ماه وعبد الحق توحشناه يا خويا. خويا في بنتو نشوفوه ان شاء الله. ان شاء الله. او مع عبد الحق انا شوف نقول لك واحد القصة، قعدنا انا وهو واحد المصغر في باب الدار، وين وريت لك la chandelle ريزاما. لا ريزاما عطيت له القيطاره. الله الله يا ابو زرينه القيطاره غير زعما قلت له نقصروا هكذا رفده صغيرة. هذيك الرفده ركبنا وطلعنا في موجه ورايحين نروحوا اسبانيا. قلت له دير يا عبد الحق خلينا نروحوا كنا قاعدين في la Casbah.